وأن الشهود شهود زور، وأن الجهاز المكلف بالنطق بالأحكام على من يشهدون عليهم يعرف، أو بعضهم يعرف بأنهم شهود زور، بل إن بعض الرئيسيين في المحكمة أو جهاز القضاء المتصل بها قد أعد بالإغراء والرشوة أو بالتهديد بعضهم. فهل مثل أولئك راشي ومرتشي، شاهد مهدد ومغرى به بما يغرى به أو يغري، يصلحون كمادة للقول إن المحكمة مستقلة ومن فيها مستقلون جميعا؟ انت يعني هاي الاشياء يعني دليلك شنو على هذولاك الشهود زور جايبين بالقوه؟ يعني مجرد يعني عجيب يعني. رأي من عندك مجرد رأي يعني. حضرتك احنا نعطيك فرصة للكلام بس مو يعني بينت انك محامي قديم وحاضر مرافعات عراقية حتما. شفت انه القاضي يضيق صدره بإنسان يريد يتكلم دفاعا عن نفسه؟ القاضي ما أنا لا أدافع عن نفسي، أنا أدافع عن الخروج عن صدد الدعوة. احنا المطلوب منك عدم الخروج من صدد الدعوة. ضمن السياق الدعوة نسمح لك وننطيك كل الوقت. أستاذ رؤوف، الخروج خلي إذا تريد تحسبوا علي اتهام أنا ما أزعل، لأنه أنا ما أزعل من عراقي إذا هو يمارس حقه طبعا طبقا للحقوق والواجبات. لكن هذه المطالعة قانونية صرف بأثناء إلقاء الدفاع، مو هسه. نعم، هسه أنت جلسة مناقشة. لما الإنسان يقاضى أمام جهة هو عنده دلائل على أنه بعضهم أرشى شهود أو هددهم حتى يجون يشهدون عليه، ألا من حقه أن يعمل ذلك؟ نعم. أيها الذوات، إن ولادة عناوينكم إرادة وواقعا غير شرعية، ولا يمكن لأبسط مبتدئ في الحياة طبقا لهذا أن يقتنع ويطمئن إلى إمكانية أن تصل إلى الحقيقة مثل ما هي إذا كان غايتها جهاز دراسة لمعرفة الحقيقة أو هيئة بعينها لتعرف الحقيقة. ولا يمكن أن تنطق بالعدل أي هيئة أساسها وتكوينها غير شرعي وغير عادل. فكيف يمكن أيها الذوات أن يتوهم من يتوهم أن يحكم على رئيس العراق، أن يحكم على رئيس العراق الذي وقف رمحا ردينيا مكنا في عيون من خططوا وعملوا ليفقهوا عين العراق، ومن خلاله يفقهون عين أمته معه ورفاقه الأبطال حكما عادلا ومنصفا في محكمة تقام تحت حراب الغزاة. هذول الغزاة العراقيين، هذول بس خارج كلهم عراقيين، أبناء العراق. لا، في أمريكا، أبناء العراق، في أمريكا. أنا أشرت في أمريكا. أنا أشرت إلى الباب. اسمعي، أشرت إلى الباب واللي يخلفه. أقل تدخل منك راح أوقفك 24 ساعة. نعم وأحتاج إلى التحقيق. نعم. تعرفين؟ احترمي احترمي المحكمة. لو سمحت احترمي المحكمة. لو سمحت بدي اسمع القرار. بدي اسمع القرار. احترمي المحكمة. انا محامي دفاع، حق الدفاع مقدس، حق الدفاع مقدس. خلي عم بتقول ما في امريكان، هيدا امريكي موجود بالقاعة سيادة الرئيس. مش حضرة رئيس المحكمة، هيدا امريكي بالقاعة. الكلمة، استمر بالكلمة. هذا الامريكي وصلكم ليوضح، لانه انا العراقيين احبهم. هذولاك كلهم عراقيين. لمعلوماتك كلهم عراقيين. انا اشرت الى باب، واذا فتح لك كلهم ابناء عراق. انا اشرت خلف الباب، وحتى الموجودين هناك كان بالدبابات اللي حاضرين من منظمات دولية إنسانية جايين. لا يا إنسانية، لا، منظمات حقوقية، منظمات تقدم خدمة عامة، منظمات من البراعصي. نعم.
وعلى أي شيء تستند ما سمي بمحكمتكم من دستور العراق وقوانين العراق وإرادة شعب العراق الحر العظيم، في قول من يقول تنعقد المحكمة باسم الشعب وتمثيلا لإرادته، وأي تزوير صفة وأي تزوير صنع صفة المحكمة، وأي تزوير يرتكب من يقبل بالتزوير ويطاوعه بالصفة والدور والقرار. إذا كان أي أحد في هذا العالم لا يرى وهو افتراض مجحف بحق الناس أجمعين وفي مقدمته الخيرين في أمتنا والعالم، فمن أراد منكم أن ينقذ سمعته وينقذ أهله أجيالا فأجيال وشرف المواطنة فيه من عبء ما يورثوه لهم من عار فليفعل بالطريقة التي هو يعرفها ويستطيع عليه، ومهما تكن صفة منعاني فإنما تتجرح نفسي وينزف قلبي دما لو شت عن سراب الكرامة والحق أي عراق، وأبتئس أن أراه يدمغ بما لا أتمناه له بما في ذلك الخاطئين، والله تواب ويحب التوابين، فهل أنتم فاعلون؟